جولدن جولدن. ما شاء الله يا سلام. ماي جاد ام فيري تايرد. مرحبا شباب، اليوم معنا أشرف، يعني صياد كبير. صياد كبير من جيج التيم. من جيج التيم، ويصيد بالجيجينج أكثر شيء، يحب جيجينج، يموت في الجيجينج. ونبغى نسأل أشرف عشان يشرح لنا موضوع جيجينج شوية، يعني طريقة استخدام الجيج وكيف يلعب جيج هو بطريقته، يعني وشو يصيد، كيف يصيد، أي يعني أنواع الجيجات وشو الحركات بتسويها، يعني عشان تشرح للناس كله إن شاء الله. إن شاء الله. يلا أشرف إن شاء الله بيساعدكم إن شاء الله. إن شاء الله. مرحبا شباب، أشرف معكم من جيج التيم. اليوم نتكلم عن موضوع الجيجينج. الجيجينج بالإمارات عادة بيتم بطرق مختلفة. اليوم راح أتكلم عن موضوع الفاست جيجينج اللي هو أنا بفضله طبعا، الطريقة اللي أنا بحس إنها الأفضل للجيجينج بالإمارات. الشباب ممكن يكون في اختلافات بالرأي، ممكن الناس يقولوا إنه الجيجينج بسلو جيجينج أفضل أو بطرق أخرى أفضل. أنا بستخدم كل الطرق تقريبا، بس أنا كأشرف بفضل طريقة الفاست جيجينج، لأنه بالعادة الفاست جيجينج هو اللي بيجيب الأسماك المفترسة أكثر، مثل الكينج والكوين والتريفاليز والجولدنز وهاي الأشياء. هشرح لكم أكثر طبعا عن موضوع الجيجات وطريقة حركة الجيج كمان. أنا بستخدم طريقة شوي خاصة فيي، ابتكرتها لأنه أول ما بدأت الصيد يعني كان الموضوع الناس اللي حواليك اللي علموك قلال، فصرت أجرب طرق خاصة فيي أنا وابتكرت طريقة خاصة بالصيد. الشباب طبعا الشباب اللي بيعرفوني بيعرفوا إنه أنا بستخدم هذه الطريقة دائما. هي بتشبه طريقة الفاست جيجينج على القارب، لكن أنا بستخدمها من السيفة. إن شاء الله هشرح لكم كمان موضوع الجيج المستخدم، شو أفضل جيجات لازم تستخدموها بأوقات معينة. بالنسبة لألوان الجيجات أنا ما راح أتكلم بالموضوع كثير، لأنه أنا بالنسبة لي موضوع الألوان بختلف من وجهة نظر الشخص، يعني مش من وجهة نظر الصياد. أنا بحس موضوع الألوان موضوع شخصي أكثر من إنه تكنيكال وبس. فإن شاء الله اليوم نتكلم عن هذا الموضوع، بنورجيكم الطرق الأنسب للصيد. عادة الفاست جيجينج شباب يفضل يكون من بمناطق عميقة، يعني مش بمناطق شلو. إذا كنت موجود بمكان شلو جدا وما في عمق كافي للفاست جيجينج، فيفضل انك تستخدم سلو جيجز عادة، او بتستخدم لورز او اي شيء. بس انا بفضل دائما الجيجينج، فراح اشرح لكم عن الجيجينج. اول شيء حنتكلم عن موضوع السيت اب اللي انا بفضل استخدمه للجيجينج من الشور بالامارات اجمالا، من السيفه انا بحكي. عادة انا ما بنصح برد اكثر من ماكس 30 جرام ماكسيموم، يعني اذا يعني ممكن تبلش من 4 جرام ل 30 جرام، تستخدم الترا لايت او يعني ماكسيموم 30 جرام او 35 جرام، يعني اذا كان الرد ماكسيموم 35 جرام، لانه اغلب الردات رنجاتها بتكون بحدود ال 35 جرام من الماكس. بس انا ما بفضل انك تستخدم شيء اكثر من هيك. ريل ما بفضل تستخدم اكثر من 3000 ريل. والخيط ماكسيموم، يعني اذا انت انسان مثلا خايف انك تخسر السمكة او عندك لسه مش واثق 100% بموضوع الصيد، ممكن تستخدم up to 1.2 PE 1.5 PE ماكسيموم على الريل 3000. انا طبعا تعرفوا انا بفضل انواع معينه من الردات بستخدمها، مثلا فيفرت شوتر، فيفرت سكاي لاين. هاي الردات الافضل بالنسبه لي للجيجينج من الشور، لانه انا يعني طريقه الجيجينج اللي انا بستخدمها بتتناسب جدا مع الردز هذول. طبعا كل واحد حر باختياراته، بيقدر يختار اي رد بيناسبه حسب البادجت تبعيته او حسب اللي هو بشوفه مناسب للمنطقه اللي هو بصيد فيها. بس اجمالا اختاروا دائما اول شيء سيت اب ما يتعبك وانت بتعمل جيجينج، لانه الجيجينج شيء متعب مش شيء سهل من السيفه. فاختار دائما سيت اب يساعدك تعمل جيجينج بدون ما تتعب، اللي تقدر على الاقل تعمل 2 أو 3 ساعات جيجينج متواصل اثناء صيدك بدون ما تحس بتعب شديد. لانه اذا كان السيت اب اللي بتستخدمه سيت اب كبير، اول شيء حتتعب،
مش حتستمتع بالصيد. اذا ضرب معك سمك صغير ما حيكون في متعه اساسا من السيفه. يفضل دائما انك تكون باللايت رينج، خصوصا بمنطقتنا. يعني ممكن اذا انت ساكن بمنطقه خارج الامارات مثل السعوديه، الناس اللي بيصيدوا بالبحر الاحمر، الناس بيصيدوا بعمان، الوضع مختلف تماما هناك. طبعا الاعماق جدا مختلفه، احجام السمك جدا مختلفه، ف ممكن تستخدم اي رد بناسب منطقتك. انا حشرح لكم بعد شوي الجقات اللي انا طبعا حتكلم كمان عن الجقات اللي انا بفضلها. انا بفضل دائما الجقات السليم او سوبر سليم، عاده ما بستخدم غير الجقات السليم او سوبر سليم. ودائما انا بفضل استخدم الماكسيموم اوف ماي رد. يعني اذا كان الرد اللي عندي مثلا ماكس 30 جرام، بحاول استخدم جقات دائما بحدود ال 30 28 25 جرام، لانه بحس مور كونفيدنت ان جيجينج، وبحس انه انا حاسس بالجيج وحاسس باي بايت بصير عليه. ما بفضل تستخدم اوطى شيء مثلا للرد اللي انت بتستخدمه. اذا كان الرد اللي انت بتستخدمه خلينا نفرض من 7 ل 28 جرام، ما بنصحك تستخدم مثلا 7 جرام او 10 جرام، لانه السنسيتيفيتي حتكون كثير قليله، خصوصا اذا كنت تستخدم خيط مثلا 1 بي اي 1.2 بي اي. فعاده استخدم شيء قريب للماكس. انا بفضل للجيجينج، لانه انت بتحس بالجيج بشكل انسب، و بتحس انك كونفيدنت، بتكون حاسس بكل حركه للجيج، فانت بتكون حاسس حتى بحركه الجيج بس يضرب بالارض، كل هالاشياء. وبس، فخلينا نتكلم عن الطريقه او اورجيكم الطريقه. يعطيكم العافيه شباب. اوكي شباب، نبدا بموضوع الصيد. اول شيء، اهم شيء قبل ما تبلش تصيد او تبلش تفكر انك تصيد او ترمي الجيج تبعك بالمي، لازم تتاكد من السيت اب اللي انت بتستخدمه. لازم تتاكد انه خيطك سليم، لازم تتاكد انه الليدر سليم، ما في اي ضربات. النت اللي انت رابطها ايش ما كان نوع النت سليمه. الهوكس اللي بتستخدمهم، الاسيست هوكس اللي انت حاطهم، لازم تتاكد من المنطقه اللي بتصيد فيها. هذا اهم شيء. اذا كانت المنطقه فيها صخور كثير، حاول قد ما تقدر ما تستخدم تربل هوك، حاول دائما تستخدم اسيست هوكس، على اساس اذا قررت انك تنزل الجيج للبوتوم تكون نسبه التعليق اقل. هسا انا ما بقول انك ما راح تعلق، ممكن تعلق باي شيء يعني بالقاع، لكن كل ما قللت الهوكات كل ما كانت نسبه التعليق اقل. اوكي. ثاني شيء لازم تتاكد منه الدراج دائما وانت بتعمل جيجينج، وخصوصا فاست جيجينج من الشور، لازم يكون الدراج تبعك تايد. اذا ما كان تايد واذا كنت تعمل جيجينج ولسه سامع صوت الدراج، معناته دراجك مفتوح. لازم تتاكد انه وانت بتعمل جيجينج انت ما تسمع صوت الخيط بيطلع من الريل. اوكي، هذا الشيء الثاني الاهم. ثالثا هو الاهم، اعرف تختار الجيج المناسب. اللون انا بالعاده ما بعتمد على اللون، ولكن اعرف اختار الجيج المناسب. اختار الستايل تبع الجيج، المنطقه اللي انت فيها، شو السمك الموجود فيها، السمك المستهدف. حاول اختار دائما الشيء الاقرب للمنطقه اللي انت موجود فيها. فمثلا اذا شفت انت السمك بوكل على عومه صغيره، على شو مكان يعني المرعى الموجود بالمنطقه اللي انت موجود فيها، حاول استخدم شيء قريب للمرعى اللي انت بتصيد فيه. عاده اذا كان السمك بوكل حيضرب على اي شيء، شو مكان الجيج حيضرب عليه. اذا كان السمك موجود وحاضر، ما بفرق شو الجيج اللي حتستخدمه، لانه حيضرب اكيد ان شاء الله. اهم شيء تعتمد على طريقه صيد معينه وتنجح فيها. ركز على طريقه صيد واحده. انا بنصح دائما الشباب انه ركز على طريقه صيد واحده، ما تركز على 100 طريقه صيد. ما تخربط حالك بموضوع بدي اعمل الترا لايت ولايت وهيفي ومش عارف شو. ركز على طريقه صيد واحده. فانت اذا مختص، شايف حالك زي انا مثلا، انا بشوف حالي مثلا اختصاصي لايت، ما خلص عندي ردات لايت، بستخدم بس لايت. هسه هذا لا يمنع انك تستخدم الترا لايت وتجرب مثلا، بس حاول تخصص بشيء واتقنه 100%، وبعدين بلش بالاشياء الثانيه. خليني اورجيكم اول شيء طريقه الفاست جيجينج اللي انا بعملها، وبعديها حورجيكم اذا كنت بمنطقه شلو شو لازم تعمل. اول شيء شباب، لما تعمل كاست لازم تتاكد انه، انا بالنسبه لي بصيدي لازم اتاكد انه الجيج وصل القاع. هذا اول شيء بتاكد منه.
هسه اذا المنطقه اللي بتصيد فيها في احجار كثير، قدر المسافه بين لما ترمي الجيج اول مره بترمي فيها الجيج، احسب بالضبط كم بده الجيج عندك ليضرب بالارض، وبعديها حاول انك ما تخليه يوصل الارض على اساس ما تعلق. بس بالعاده لما تكون عارف المنطقه اللي بتصيد فيها وعارف انه الجيج اذا وصل الارض بالمناطق اللي بعيده اللي بتعمل فيها كاست ما بيعلق، يخلي الجيج عاده يوصل الارض على اساس يكون عندك فرصه كمان تصيد الاسماك القاعيه. تمام. بعدين اول شيء بتعمله بتتاكد انه الخيط عندك تايد قبل ما تبلش تعمل جيجنج. تتاكد انه خيطك صار تايد مع الجيج، يعني اللي اذا عملت حركه حتى خفيفه تحس انه الجيج بلش يتحرك. اوكي. وبتبلش، انا بالنسبه لي بعمل طريقه الفاست جيجنج اللي هي هاي الطريقه، بعمل 4-5 تويتشات سريعه وبترك الجيج ينزل كمان مره للبوتوم، وبرجع بعمل نفس الطريقه 4-5 جيجات تويتشات سريعه وبخلي الجيج ينزل للبوتوم. هسه لما تقرب للسيفه وتحس انه المنطقه اللي انت فيها موجود فيها صخور ممكن تعلق، لا تخاطر. يعني حاول دائما تجنب انك تخاطر بالجيج اللي انت بتستخدمه. حاول لما تشوف حالك قربت للمنطقه اللي فيها صخور وقف واعمل ريتريف وجرب مره ثانيه. اذا انت كنت حاب انه تجرب فوق الصخور مثلا او شيء، عندك حلين: يا بتخاطر بالجيج اللي انت فيه، يا بتحط لور مثلا تستخدم لور اذا حسيت انه السمك بوكل جنب الصخور مثلا. شوف انا وصلت جنب صخور، خلاص بسحب بعمل ريتريف، يعني سلو ريتريف جنب السيفه، على اساس اذا كان في تريفاليز، كان في كوينز، كان في اي شيء، وانت بتعمل ريتريف حيضرب على الجيج اكيد. تمام. كمان مره مثلا تعمل كاست على ابعد مسافه ممكنه بالجيجنج، لانه الجيجنج لازم تغطي ابعد مسافه ممكن. لما تعمل كاست بتخلي الجيج ينزل للبوتوم، بعدين زي ما قلنا بتشد خيطك على اساس يكون عندك فيل للجيج، تخلي الخيط شاد بينك وبين الجيج، وبعدين بتبلش تعمل فاست جيجنج. اوكي. اذا كان السمك حاضر، هاي الطريقه يعني من اكثر الطرق فعاليه بالصيد. السمك حيضرب عليها اكيد. يعني اذا كان السمك حاضر وبوكل بالمنطقه اللي انت موجود فيها، تاكد تماما انه الفاست جيجنج من اكثر الطرق فعاليه، وانه السمك حيضرب معك اكيد. تمام شباب. هسه في ممكن ناس تسال كيف ممكن تعرف انه الجيج وصل للبوتوم، للقاع يعني. هسه طريقه شعورك بالقصبه، انت اول شيء طريقه مسكك للقصبه لازم تكون طريقه صحيحه، وبس يوصل الجيج للبوتوم انت بتحس كانه الجيج اللي انت راميه يعني نط على الارض، يعني وصل للقاع ونط على الارض، فهيك انت بتحس انه الجيج تبعك خلاص ضرب البوتوم. تمام. هسه بالنسبه للحركه اللي انا بعملها، هاي الحركه اللي هي هاي بسموها تويتش. فانت كل مره بتحرك الرد بهاي الطريقه، هاي اسمها تويتش. اوكي. فانا بعمل حركات سريعه بالرد اللي بسموها فاست تويتش. اوكي. الفعاليه طبعا قلت لكم شباب تعتمد على المنطقه اللي انت موجود فيها، على كميه السمك الموجوده. مرات ممكن تروح على اماكن يكون ما فيها صيد، ممكن تعمل فاست جيجنج طول اليوم وما تصيد ولا سمكه، وممكن بيوم تكون بمكان السمك موجود فيه بالفاست جيجنج انا بوعدك راح تصيد اعداد كبيره من السمك اذا كان السمك موجود، لانه هي من اكثر الطرق فعاليه من السيفه تقريبا. الريتريف اللي بعمله جنب السيفه لما نقرب جنب الصخور، اللي هو سحب الجيج فوق الصخور كانك تسحب لور، نفس الشيء. فانت بتسحب الجيج بطريقه بطيئه فوق الصخور كانك تسحب لور، عشان اذا كان في اسماك متخبيه بين الصخور مثلا تطلع وتضرب. تمام. هسه شباب، في حال انه انت كنت تصيد وتوفقت وضرب معك سمكه، خلينا نفرض انه سمكه انت مثلا، في ناس ممكن يقولوا انه اشرف طيب يعني ممكن يضرب معي سمكه كبيره 6 كيلو 7 كيلو وما اقدر مثلا، والريل بس 2000، الريل بس 3000، كيف ممكن اعمل لاند؟ اول شيء في فيديوهات كثيره بتثبت انه الشباب ما شاء الله عليهم بريلات 1000 جابوا 7 كيلو 8 كيلو
و10 كيلو. ما بيعتمد الموضوع على موضوع حجم الريل، دائما الموضوع بيعتمد على تكنيك الصياد، على الصياد وشو بيعرف يعمل، كيف بيقدر يتحكم بالسمكه. اول شيء بالنسبه لي اذا ضرب معك سمكه، مثلا انت كنت تعمل فاست جيجينج خلينا نفرض، وضرب معك سمكه، تمام؟ اول شيء لازم تعمله انك تهدى وتركز وما تخلي شيء يشتت انتباهك من الناس اللي حواليك، هذا اهم شيء. وما حاول ما تسمع كثير للناس اللي حواليك، خصوصا اذا كنت جديد. اسحب، ارمي، مش عارف شو، افتح دراج، سكر دراج، اتصرف بالطريقه اللي انت بتريحك عاده. هسا اذا السمكه مثلا كانت كبيره والريل تبعك صغير، فلنفرض انه انت بتستخدم ريل 2000، زي انا مثلا بستخدم 2500، لو هسه ضرب معي سمكه 7 كيلو مثلا او 8 كيلو، اول شيء لازم تعمله انك ما تسكر دراجك. ما دام السمكه بتسحب دراج ما تسكر دراج، هذا اول شيء. خلي السمكه تعمل رن لحد ما السمكه تتعب، بس السمكه توقف تسحبها باتجاهك. مجرد ما السمكه عملت رن ترجع تخلي السمكه تعمل رن براحتها. لا تخاف يخلص خيطك، لا تخاف كل هالاشياء، لا تخلي هالاشياء تربكك، خلي السمكه تتعب. اذا السمكه ما تعبت وانت بتستخدم سيت اب صغير انت حتتعب. فدائما انت خلي السمكه تاخذ راحتها، تعمل رن، اذا لك نصيب فيها زي ما بقولوا حتاخذها. فلا تستعجل ولا تربك نفسك، وخلي السمكه هي اللي تتعب قبلك، تمام؟ مجرد ما تعبت السمكه حاول قاومها شوي شوي، جيبها لجنب الصخور. اذا كان معك شخص بصيد معك خليهم يساعدوك تصيد السمكه او تطلعها من المي مثلا. اما اذا كنت لحالك عندك طريقتين، ما بعرف اذا انت مثلا بدك تعمل منتب للسمكه، بيكون معك منتب تضربها منتب، او اذا بدك تعملها ريليز. اول شيء حافظ على يور سيفتي، لانه هاي الصخور عاده بتكون صخور يعني خطره جدا، خصوصا على البريك ووتر زي هاي الصخور. بدك تنتبه انه لما تنزل على الصخر تكون لابس شيء مناسب للصخر عشان ما توقع. ويور سيفتي اهم من السمكه، هذا احنا دائما بنقوله للشباب. دير بالك تخاطر بالسيفتي او توقع لا سمح الله ويصير لك شيء بس عشان سمكه، هذا شيء كثير مهم. فيور سيفتي امبورتنت. بتقرب لعند السمكه قد ما تقدر، اذا بدك تعملها ريليز مثلا، وبتمسك السمكه بطريقه معينه. ان شاء الله اذا صدنا سمك هسه بورجيكم كيف بتفك الهوك وبتعمل للسمكه ريليز وبس. شكرا شباب يعني، وشكرا لاشرف عشان الشرح الموضوع. نتمنى تكونوا استمتعتوا بالشرح الكافي الوافي. ايوه عبد الشافي. نشوفكم ان شاء الله في الفيديوهات صحيح ان شاء الله. ان شاء الله. قولوا لنا اذا بدكم الفيديوهات دائما بالعربي او بالانجليزي، حتى لو بالروسي او بالاردو كمان، الشباب كلهم موجودين. احنا جاهزين نعمل اي فيديو باي لغه، صح محمد؟ ايه ان شاء الله. اي لغه شباب. ايه في الشون جاهزين. يلا شباب. في الشون شباب. شكرا. في الشون. 1 2 3 جو. اليوم بنتكلم عن مرحبا شباب. جيجي تي في اجين. طب يلا انت.